السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. في هذا الفيديو جبنا لكم واحد المجموعة ديال السيارات معروضة للبيع في مناطق متنوعة من المغرب. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. نبداو على بركة الله ب Renault Mégane 3 مازوت موديل 2014، الخيل ديال الطوموبيل 6، الضريبة السنوية ديال السيارة 700 درهم. طوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها ديال الدار، البنوات ديالها بربعة بهم مزيانين وفي حالة جيدة. ال kilométrage ديالها 205,000 كيلومتر، 205,000 كيلومتر. طوموبيل اقتصادية في ال consommation. طوموبيل فيها l'assisté، فيها centralisé، الزجاج électrique، régulateur limiteur de vitesse، système ديال ال freinage l'ABS، فيها l'ESP، فيها ال clima خدامه مزيان. الطوموبيل jamais accidentée، ال bourrage ما كاينش، وكتواجد بمدينة خنيفرة. الثمن ديالها 98,000 درهم، 9,160,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة على الشاشة ديال الفيديو. ننتقلوا للسيارة الموالية، Dacia Logan موديل 2015، الخيل 7، الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 700 درهم. الطوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مزيانة، البنوات ديالها مزيانين بربعة بهم. الطوموبيل كلشي فيها d'origine. الطوموبيل فيها l'assisté، فيها centralisé، l'airbag، الزجاج électrique، système de freinage l'ABS، salon نقي، الطابلو تا هو نقي. طوموبيل jamais accidentée، ال bourrage ما كاينش. طوموبيل الخوت كتواجد بمدينة فاس، والثمن ديالها 69,000 درهم، 6,180,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه تلقاوها على آخر الفيديو على الشاشة ديال الفيديو. ننتقلوا للسيارة الموالية، رونو 19 مازوت، الموديل 1995، الديوانة 2011، الخيل ديال الطوموبيل 7، الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 700 درهم. الطوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات مازالين مزيانين، الموتور فيها مزيان normal، الصالون نقي، الطابلو تا هو في حالة مزيانة. الطوموبيل الصح والعمل، فيها l'assisté، centralisé. الطوموبيل على العموم مزيانة وفي حالة جيدة، وكتواجد بمدينة واد زم. الثمن ديال الطوموبيل 40,000 درهم، 4 المليون. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغاها يتواصل مع مول السيارة، والله يسخر لكم والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا حنا للسيارة الموالية، Ford Fiesta مازوت موديل 2007، الخيل 7، الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 700 درهم في العام. طوموبيل نقية، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مزيانين. طوموبيل الصح والعمل واقتصادية في ال consommation. طوموبيل فيها l'assisté، centralisé، فيها l'airbag، الزجاج électrique. طوموبيل ما شاء الله مزيانة وفي حالة جيدة، الصالون نقي، طابلو نقي، jamais accidenté، ال bourrage ما كاينش. طوموبيل كتواجد بمدينة سطات، والثمن ديالها 60,000 درهم، 6 المليون. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راهي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغا الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا للسيارة الموالية، Renault Clio Campus essence موديل 2012، الخيل 7، الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 350 درهم. الطوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال وفي حالة جيدة، البنوات ديالها مزيانين ونقيين. الطوموبيل اقتصادية في ال consommation، الموتور فيها مزيان. الطوموبيل فيها l'assisté، فيها الزجاج électrique، ال première main، ربعة ديال les cylindres، jantes aluminium، عندها جوج ديال les contacts d'origine، chargeur ديال ال portable ديال l'USB. الطوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش. الطوموبيل الخوت كتواجد بمدينة العرائش، بمدينة العرائش. الثمن ديالها 65,000 درهم، 6,5 المليون. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغا الله يسخر ليه. وننتقلوا للسيارة الموالية، Fiat Uno مازوت موديل 2005، الخيل 6، الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 700 درهم في العام. الطوموبيل على قد الحال، الصباغة ديالها خاصة شوية ديال الإصلاح. خاصينها جوج ديال البناوات القداميين. في الطوموبيل الموتور فيها مزيان، على العموم الطوموبيل على قد الحال، خاصها الإصلاح. الطوموبيل ديال الدرويش أو اللي عاد شد ال permis أو جديد في السوقان. على العموم الطوموبيل على قد الحال، الطوموبيل فايتة طاكسي، يعني déjà دوزات الطاكسي، وكتواجد بمدينة تاونات. الثمن ديالها 117,000 درهم، 1,070,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغى الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقل للسيارة الموالية، بيجو 208 مازوت، موديل 2021، الخيل 6. الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 700 درهم. الطوموبيل نقية ومازال جديدة، الصباغة ديالها ديال الدار، البنوات ديالها مازالين جدادين، ال jantes aluminium. طوموبيل toute option كما كتشوفوا بعينيكم، راه طوموبيل مزيانة في حالة جيدة. الزجاج ديالها électrique، المرايات électriques، ال climat digitale، الرادار de recul، جوج ديال les contacts d'origine. طوموبيل jamais accidentée. ال kilométrage ديالها 21,000 كيلومتر. كما كتشوفوا الطوموبيل راه مزيانة وفي حالة جيدة، فيها l'écran tactile، la boîte à vitesses ديالها manuelle، البنوات مازالين نقيين، ال système de freinage ديالها ديال ABS، الصالون نقي، الطابلو نقي، كلشي فيها مزيان يا سلام. فيها ال climat خدامة مزيان، كلشي فيها d'origine. الطوموبيل كتواجد بمدينة سلا الجديدة. الثمن ديالها 15,060,000 ريال، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه تلقاوها على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغى الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. وننتقلوا دابا الخوت حنا للسيارة الموالية، مرسيدس 190 موديل 1993، الديوانة 2001. الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 1500 درهم. الطوموبيل نقية، الموتور فيها normal، الطوموبيل مازال نقية، الطوموبيل الصح والعمل. البنوات ديالها مزيانين، باقين مزيانين، الصباغة ديالها مازال مزيانة، الصالون فيها نقي، الطابلو حتى هو نقي، ال coffre فيها متسع. الطوموبيل jamais accidentée، ال bourrage ما كاينش، وكتواجد بمدينة قلعة السراغنة. الثمن ديالها 40,000 درهم، 4 المليون. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راهي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقل الخوت حنا دابا للسيارة الموالية. نمشيو الخوت دابا لاخر سيارة عندنا في هذا الفيديو، كونغو dCi موديل 2013، الخيل 7. الضريبة السنوية ديال الطوموبيل 700 درهم. طوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية ديال الدار، البنوات ديالها مازال مزيانين بربعة بهم، الصالون نقي، الطابلو تا هو نقي. ال kilométrage ديال الطوموبيل 172,000 كيلومتر. طوموبيل الصح والعمل، فيها l'assisté، فيها ال centralisé، فيها الزجاج électrique. على العموم الطوموبيل في حالة جيدة، وكتواجد بمدينة الدار البيضاء وبالضبط المعارف. الثمن ديالها 78,000 درهم، 7,160,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو. تسالى الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. شكرا الخوت على المشاهدة ديالكم، ما نساوناش في الاشتراك ديالكم. السلام عليكم.